Et les jeunes هادو صاحبي jusqu'à quand؟ حنا غلق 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 غلقنا عليهم بال double six، خلاص وين راهي رايحه؟ مقترحاتها عن اقرب وقت ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم يا البطاطا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم يا البطاطا. الذي بلدته الذي بلدته. لقد حجزت لك زكركة كركزة كرزقة كرزقة. بالاخص اليوم كان قضيه وطنيه. شوفي عبر الوطن الرايه كيفاش تفرفر في الرايه كيفاش تفرفر الرايه كيفاش تفرفر. اسمهم ناضوا لما جاء الارهاب البق ما يزغدش. دورو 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 sinon ما تدي حتى دورو. وسجلنا عملية كذلك بالنسبة لإعادة الاعتبار الفقاقير، كما كل سنة سجلوا نزيدوا سجلنا لكم ميزانية لاباس بها باش نزيدوا نساعدوا الفقاقير. كان واحد تما شيخ زاوية صغير قال طرح لي سؤال، قال لي راهم يقولوا باللي الا كان يروح بوتفليقه الزوي راحوا، قلت له راح نقولوا تروح ننك. بوتفليقه ما يروحش والزوي راح يزيدوا ويقواو. جماعة ما يخفاش عليكم اللي هذه قريب عام ونص وحنا متريسين على المجلس هذا، ولازمنا ننظروا بنتيجة زينة مفيدة للشعب. اللي عنده كي شي projet ولا حية ولا يفهمنا قدام الملأ باه نفهموه وندرسوا التواريخ نتاعنا. الروينة حاجة سهلة كاع نديروها في les sachets من الخارج. واش قلت عليها؟ شوف ديك الهضره وديك انت الخارج محتاجين النخاله نتاعك باه انت توصل من الروينه هذه. خليك راجل من هذه الهضره هذا. قررنا باش نصعوا من الدباغه والعرعار ادويه ونصدروها للخارج. واش رايكم يا جماعه؟ انت ما حسبليش ناس لاتين بك انت بالدباغ نتاعك بالعرعار. خليك من هذا الحديث هذا. قادرين نديروا البرقوق تاع اجا هذاك نتاع اللي راهم يديروا فرنسا، نصنعوه هنا ونصدروه. واش اللي توصل للخارج انت ما فهمتش؟ هذا البرقوق هذا نصنعوه هنا ونصدروه. والله فكرة جابها مليحة رايعة. هاي الفكرة وين راحت؟ والله ما يجيب واحد الفكرة اللي عمري ما شفتها ولا سمعت.